خطيه جمهور الجوية اكلوا ثلاثة اليوم، جمهور الجوية قاعد يباوع علي، جمهور الجوية راح يقتلوني. ابو شباب، ايش قد انتهت اللعبة؟ ثلاثة اليوم، مبروك. حبايبي القلب، طبعا نزلت من سيارتي، عجبتني هاي السيارة، شو شفتها مظلل وكذا، انه برام، انا اعشق الرام. راح اصعد عليه بالصدفة، اشوف نفسه يعرفني. لا والله، خلينا نجرب. يا الله، كافي جي جلاس. السلام عليكم، الله يساعدك حبيبي، شلون الصحة؟ شو اخبارك؟ شلون الامور؟ ريح اصعد. بدور عمرك، شلونك حبيبي؟ انا اخوي. شلون الصحة؟ هذا ترافولتا. اهلا، عرفني. شلونك حبيبي؟ حياتي. شلون الامور؟ عمري. ليش ايش مظلل هذا ايش دعوه؟ لسه احسن. الك ولا اهلك؟ ترى عجبتنا السيارة من بعيد وجيتك. قدامك. للامانة. والله العظيم. والله عجبنا التظليل وهي سوداء ورام full. وتجي وين؟ جي ذيك طابقه. ظللها. قريبا. الحبيب، تشرفت بيك يا روحي. على راسي حبيبي. بدون عمرك، تاني بوسه. حياتي. الحب. هلا. بدون أخوي. قلبك يا روحي. حبيبي عمري. يلا في امان الله. الف سلامه حبيبي. الحب. تحت وراء الفي هب الغرب وطاب النوم واخدتني الغفوة.